اذا دابا غنشوفوا حاجه اخرى، غنزيدوا واحد لي زيكواسيون شويه يعني حمقين. غنديروا واحد ليكواسيون ماشي حمقين، لي زيكواسيون يعني اللي شي شويه مطورين على هادشي. بحال مثلا ندير واحد ليكواسيون دابا الا لاحظتوا هنا كلهم لقينا عندهم حل واحد، ها هو حل، ها هو حل، هادو كلهم يعني عندهم حل واحد، ولكن لا ماشي دائما راه عندنا حل واحد. نقدر نلقى جوج حلول، نقدر نلقى بزاف د الحلول، نقدر نلقى بان اي عدد راه حل. لاحظوا معايا هنا عندي 3 اكس كتساوي 2 زائد 3 اكس. غادي تقول لي انت ياه وكنا كنخدمو كيكون عندنا اكس مضروب في شي حاجه ولا، غنقول لك عقلتي على الضرب والتعميل والنصر وداكشي غنخدمو به دابا. لاحظ معايا اول حاجه هاد 3 اكس هادي الا بغيت نحيدها، بغيت نحيد هاد 3 اكس من هنا، عندي واحد الطريقه بسيطه نقدر نستخدمها، هي انني نقص 3 اكس من هنا ونقص 3 اكس من هنا غيبقاو كيتساواو، لان اكس انا في عقلي كنعتبره بحال شي عدد حتى هو، بحال شي عدد مضروب في هذا صافي. بحال مثلا جوج في واحد مثلا 3 اكس، فهمتي؟ يعني 3 اكس تا هو راه واحد العدد، 3 اكس ناقص 3 اكس صافي تتساوي جوج زائد 3 اكس ناقص 3 اكس. نقص 3 اكس من هنا، نقص 3 اكس من هنا، دونك 3 اكس ناقص 3 اكس بطبيعة الحال هي صفر. فهمتي؟ 4 الكرات ناقص 4 الكرات، 3 الكرات ناقص 3 الكرات، ما يبقى عندك حتى شي كرة، صفر. هنايا جوج، هنايا صفر بطبيعة الحال زائد صفر. يعني لقينا في هذه المعادلة بأن جوج كتساوي صفر. أبسورد، لا يمكن، أبسورد، أبسورد، لا يمكن، ضرب من العبث. إذا هذه المعادلة ما عندها حتى شي حل صافي. دونك هادي نسميوها او مثلا ايكواسيون او n'admet pas de solution، n'admet pas de solution، solution لا تقبل حلا، دو سوليسيون صافي. نعاودو نشوفو وحدة أخرى صافي، نشوفو هاد المعادلة وغنديرو وحدة معقدة وندوزو إن شاء الله الفقرة الثانية. إذا نشوفو معادلة أخرى، خصنا شي وحدة اللي يكون عندها يعني أي عدد حل، أي عدد فهو حل. بحال مثلا إلا درنا إكس زائد واحد مثلا كتساوي إكس ناقص واحد زائد جوج. واخا هادشي شنو كاين؟ نحيدو هاد الأقواس، عندنا زائد يعني يبقاو نفس الإشارات، يعني إكس زائد واحد كتساوي إكس ناقص واحد زائد جوج، يعني إكس زائد واحد كتساوي ناقص واحد زائد جوج هي زائد واحد، إكس زائد واحد. هادي عندها أي حاجة راه حل صافي، هادي عندها أي حاجة راه حل. لقيت أنا نفس هادي كتساوي راسها نيت، يعني راه صحيح. بحال مثلا نجربو ندير صفر، ندير إكس كتساوي صفر، ألقى بأن واحد كتساوي واحد، ندير إكس كتساوي ناقص واحد مثلا، ألقى صفر كتساوي صفر، ندير إكس كتساوي 3/4 مثلا، كتساوي 3/4، ألقى 3/4 زائد واحد بطبيعة الحال راه كتساوي راسها اللي كتساوي 7/4 صافي. دونك هادي لقينا بأن لي سوليسيون ولا tous les nombres sont des solutions ولا tous les nombres les nombres rationnels sont des solutions، sont des solutions. حيت لي راسيونيل هما اللي كتعرفوا نتوما لحد الآن دي سوليسيون. ربما تكونوا دخلتوا لي غيال ما عرفتش، ولكن المهم لي راسيونيل حتى لي غيال تا هما سون دي سوليسيون. حيت بطبيعة الحال حتى كاع لي نومبر اللي كنعرفو تقريبا راه سون دي سوليسيون جو بونس. إذا هنايا لقينا تو لي نومبر سون سوليسيون، هنا لقينا حتى شي سوليسيون، هنا لقينا سوليسيون. نشوفو شي مثال فاش غادي نلقاو جوج ديال لي سوليسيون مختلفين. اوكي بلاتي نفكرو فشي مثال اللي غنلقاو فيه جوج ديال لي سوليسيون مختلفين. لقينا هذيك اللي فيها جوج الحلول. دونك سي ان برودوي اي نول، الا كان واحد الضرب يعني تساوي صفر، بحالاش مثلا بحال هادي 7 اكس كتساوي صفر ياك، الوغ لان او موان دو سي فاكتور اي نول.
يعني على الاقل واحد فيهم تيساوي صفر، يعني يا اما 7 كتساوي صفر وحنا عارفين 7 ما كتساويش صفر، ولا اكس كتساوي صفر، ولا بجوج حنا عارفين 7 ما كتساويش صفر، يعني اكس كيساوي صفر. صافي، هذه هي الطريقه ديال الحل ديال هذه القضيه ياك. هذه بروبريتي، هذه خاصيه. دابا ليكواسيون ا اكس فوا سي اكس ا اكس بلس بي فوا سي اكس بلس دي كتساوي صفر. الا عندنا هكا، بحال مثلا انا لقيت لكم واحد الحل، مثلا اكس ناقص واحد، نديروها مثال. صافي، اكس زائد واحد كتساوي صفر. صافي، الا عندنا بحال هكا قالك شنو كنديرو، حيت حنا عارفين بان هذا برودوي نيل، قرينا حنا البروبريتي، عندنا هنا ضرب. هادوك الاعداد اللي كندير لهم الضرب واحد فيهم خصو يكون تيساوي الصفر بالضروره، حيت الا كانوا بجوج كيخالفوا الصفر خص يعطونا شي عدد يخالف الصفر. دونك هادشي غنديرو يعني هادشي اش كيعطينا، كنديرو بحال هكا، تنديرو بان اكس ناقص واحد كتساوي الصفر، ولا اكس زائد واحد كتساوي الصفر. وكنديرو نحاول نسالي لكم على الاقل الدرس. دونك كنلقاو بان اكس ناقص كتساوي واحد. كيفاش درت؟ ناقص واحد زدت عليها واحد هنا، وزدت واحد هنا، مشات ناقص واحد مع زائد واحد، ولات عندنا هنا واحد. صافي، وهنا العكس، هنا غندير ناقص واحد ناقص واحد، انا تبقى لي غير ناقص واحد هنا، واحد ناقص واحد هي صفر. صافي، دونك بحال هكا، يعني هكا كنديرو. انا درتها لكم باكزومبل. صافي، دونك دابا غنحاولو ندوزو لاخر حاجه، وغندير معكم واحد الفيديو اخرى ديال التمارين. دونك ميتر اون ايكواسيون ان بروبليم، يعني باش نبقى انايا عطاوني واحد لو بروبليم، عطاوني واحد لو بروبليم، عطاوني واحد الاشكال، واحد المشكله، يعني قالوا لي حلها. اشنو غادي ندير؟ اول حاجه خصني نختار المجهول، شوا دو لانكوني. ثاني حاجه ميزون ايكواسيون ولا ان ايكواسيون دو بروبليم، يعني خصني نردها ايكواسيون. بعد هذا الدرس ديال لي زيكواسيون خصني نردها ايكواسيون، خصني نردها معادله ولا متراجحه ان ايكواسيون، يعني ما عرفتش واش قريتوها ولا مازال. عاد واش كندير؟ ريزولوسيون دو ليكواسيون ولا لينيكواسيون، يعني كندير حل المتراجحه ولا حل المعادله، على حسب واش لقيت معادله ولا متراجحه. فيريفيكاسيون، يعني كنشوف واش هذوك الحلول اللي لقيت بصح كيحققوها. كيفاش غندير؟ غادي غنعوض اكس بداكشي اللي لقيت. انا لقيت اكس كيساوي 10 نعوض ب 10، لقيتو كيساوي بزاف د القيم نبقى نعوضهم كاملين. فهمتي؟ انتربريتاسيون دو ريزولطا، يعني نعرف، يعني انتربريتي، يعني نفسر هذاك لو ريزولطا. مثلا نشرح لكم هذا ليكزومبل هذا. ديتيرميني دو نومبر كونسيكوتيف اونتيي ناتوريل دون لا سوم اي اكس اي 2021. دونك قالك لقى ليا جوج ديال الاعداد متابعين وناتوريل، اونتي ناتوريل يعني ماشي عشريين، طبيعيين صحيحين ولا صحيحين طبيعيين، يعني المجموع ديالهم كيساوي 2021. يعني اول حاجه شوا دو لانكوني، خصني نختار المجهول. شنو غادي ندير؟ عندي اكس نختارو هو الرقم الاول، نختار اكس هو الرقم الاول. ما عرفش انا هاد اكس، انا غير اخترته قلت هذا هو الرقم الاول. حنا عارفين بان قال لك دو نومبر كونسيكوتيف، يعني متابعين، دي زونتي ناتوريل، يعني واحد جوج ثلاثة أربعة، يعني إلا كانوا من هادو هداك اللي قدامو خصو يتكتب على شكل إكس زائد واحد. صافي، حيت كنمشيو غير بزائد واحد، عرفتي؟ إكس زائد جوج، إكس زائد ثلاثة، إكس زائد ربعة. صافي، دونك ريزولوسيون دو ليكواسيون. دونك كندير ميزون ايكواسيون، خصني نكتبها يعني قالنا المجموع على الصوم. دونك غندير إكس زائد إكس زائد واحد، خصها تكون كتساوي لنا 2021. داكشي غادي ندير ميزون ايكواسيون. ها هي درت ليطاب اللي هي الثانيه. دابا الثالثه هي ريزولوسيون. باش ندير ريزولوسيون نجمع هاد جوج ديال لي زيكس، تعطيني جوج اكس زائد واحد كتساوي 2021. هاد 2021 غادي خصني نقسم من هنا ونقسم من هنا، عندي جوج اكس تساوي 2020، وهاد اكس هذا غادي غنقسم على جوج هنا ونقسم على جوج هنا. دونك اكس كيساوي 2020 على جوج هي 1010. دونك اكس تساوي 1010، ولكن هو قالك عطيني جوج ديال الاعداد، ما قالكش عطيني غير واحد. فيريفيكاسيون نقدروا نفيريفيو، نديرو جوج 1010 زائد واحد اللي هي 2020 زائد واحد اللي هي 2021. دونك الحل ديالنا اللي لقيناه صحيح. دابا قالك انتربريتاسيون، دونك
حنا لقينا 1010. هو قالك عطيني جوج ديال الاعداد ديتيرميني دو نومبر كونسيكوتيف متابعين. دونك شنو هما هاد الاعداد اللي متابعين؟ عندنا 1010 اي 1011، حيت قلنا العدد الثاني كتكتب على شكل اكس زائد واحد، اكس زائد واحد يعني 1010 زائد واحد اللي هي 1011. دونك هادو لو بخوميير نومبر هو 1010 و لو دوزيام نومبر هو 1011. نتلاقاو في الجزء اللي موراه ان شاء الله. غادي نديكم واحد التمارين، يعني نديرو واحد التمارين نشوفو تقنيات اخرى الا كان ممكن. استودعكم الله والسلام عليكم.